بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. طبعا انا شفت الردود الجميلة والتفاعل الكويس جدا على البوست اللي انا نزلته اخر مرة، اللي هو بتاع بتواجه مشاكل ما نحلها في الجربر. اخينا الفاضل عمر شاذلي كان عنده مشكلة مع آه، الايرور اللي هو اتش 07. ده ايرور رخم شوية ومزمن شوية. طيب، ان شاء الله في الفيديو هنعرف ازاي ايه سبب العطل او ايه سبب الايرور وازاي نحله. تمام. وهنشوف برضو كام ايرور كده على السريع. فالحلقة بتاعت النهاردة دي او فيديو النهاردة هيكون عبارة عن ايه الحل وايه المشكلة او السبب بتاعه. طيب، حاجة بالنسبة للمشاكل او ايه سببها. طبعا اول حاجة بدون استثناء وبدون اي كلام، التفعيل. لو ال RT settings لا قدر الله او لاي سبب إن كان الملفات اللي جوه دي تعمل لها كت واتنقلت من اي مكان، سواء انت مثلا ابنك اي حد لعب على الجهاز ونقل الملفات دي، تجرب تفتح البرنامج هيقول لك ان مفيش تفعيل. تمام. H3.7 ده اول سبب من اسباب ان التفعيل او البرنامج ما يشتغلش. تمام كده. ننقل الملفين تاني. تمام. ونفتح البرنامج نتأكد ان هو هيشتغل ولا لأ. طيب، البرنامج فتح معانا. طيب، ده اول سبب، ان التفعيل مش في مكانه. تمام، مش في مكانه مظبوط. طيب، لو التفعيل في مكانه وعملت كل حاجة والبرنامج مش شغال، ايه السبب التاني؟ السبب التاني ان ملف اسمه اللي هو الاكس 64 اللي في ملفات الايميول، اللي هو ده اللي هو الفي اي بي كلنا عارفينه. تمام. مش متثبت صح. تمام. هو عبارة عن درايفر وبيتثبت على البرنامج عشان يفتح الجيربر يعني. تمام. وده اسمه في الديفايس مانجر. لو قلنا له ديسيبل قلنا له يس. الايرور ده مش شرط يكون 3 اصفار 7، ممكن يكون برقم تاني، ونجرب نشوف كده ونفتح. وده بيأثر بشكل أساسي مش على الأكيو مارك، بيأثر على الكيو سبمنت. تمام. على الاكيو نست. طب هو فتح معانا اكيو مارك اهو، فده بيرجعنا على الايرور رقم 2 اللي هو عدم التعشيق. تمام. نعمل كليك يمين رسمة جوب عشان يعمل اعادة تعشيق ونشوف كده. بص جاب لنا ايرور ازاي. الايرور اللي هو 0.84 ده بسبب الهسب او الدرايفر ده. فاحنا بندور له كليك يمين، لو هو مش موجود فبنفتح ال 64 ده تاني، لو موجود فبنعمل له enable بس. تمام. عمل لنا enable. نيجي نعشق تاني، هيعشق معانا بشكل على طول اوتوماتيك. ننتظر عليه شوية يفتح ويقرا الداتا اللي احنا بعتناها له ديت. تمام. فتح معانا اهو الاكيونيست، ظهر تحت اهو، وهيظهر لنا واجهة التعشيق دلوقتي على طول اهو. طيب، جاب لنا ايرور تاني عشان بيقول لك الملف مش موجود. فبس هنزود او نخش على الاكيو مارك على طول ونقول له داتا 90. نختار الماركر. ده بسبب ان الماركر مش موجود في مكانه. طيب، نجيبه من اي مكان تاني ونقول له تعشيل disblow send to acuinist. سوري، acuinist مش اوتومارك. تمام. فتح معانا الاكيونيست اهو وبدأ تعشيق. خلاص، احنا مش محتاجين اكتر من كده. تمام. نقفل ده ونقفل ده. طيب، ايه الايرور التاني؟ ايه اللي ممكن يأثر على الجيربر
ويجيب لنا اي ايرور باي كود من الاكواد اللي احنا شفناها دي. احنا شفنا دلوقتي الايرور اللي هو 3 اصفار 7، ايه اسبابه وبيجي من ايه. الايرور رقم 2 اللي هو 0 84 والخاص بالاكيونست، وبيجي برضو للاكيو مارك لو انت بتثبت الجربر بتاعك على ويندوز اعلى من 1909. طب والحل ده بتاعه ايه؟ الحل ده انا قلت عليه ازاي نثبته على اي ويندوز عن طريق الفيديو اللي هنشوفه فوق على حرف الاي على اليمين او على الشمال. تمام، ممكن تتفرج عليه، ولو حصل معاك اي مشاكل ممكن تكلمني نحل الموضوع مع بعض يعني ان شاء الله. طيب السبب الاخير ان شاء الله بخصوص الاكيو مارك وازاي ان هو ما يفتحش، ان هو انت تخش على الاعدادات. تمام كده، تخش على السيستم، بعد كده about، حضرتك تغير الاسم اللي هو الديفايس نيم دوت بعد ما تكون ثبت وفعلت البرنامج. حضرتك التفعيل سواء من جربر 10 لحد 17 بينزل على اسم المستخدم الحالي، الديفايس نيم الأساسي. حضرتك لو غيرته فانت كده البرنامج مش هيتعرف على التفعيل والعكس، فبالتالي التفعيل اللي معاك يعتبر بيكون غير صالح. فحضرتك تعمل التفعيل من اول وجديد، وبعد كده ان شاء الله البرنامج يشتغل معاك. تمام كده، الكلام ده كله ده الستاندر البيزكس في الموضوع. طبعا في فروقات من شخص للتاني، في ايرور 34، في ايرور 84 مع الويندوز مع ويندوز 21 اتش 2 و22 اتش 2. تمام، دي ليها حل تاني وانا كنت شرحه في الفيديو اللي فات، ممكن نطلع عليه، ليه كراك مختلف يعني اقصد يعني. فبس ده كده كان اشهر الحلول واشهر المشاكل. لو عندكم اي استفسار او اي حاجة ممكن او عايزين ليها فيديو او كده ممكن تعرفوني في تعليقات تحت. واشوفكم على خير الفيديو الجاي. السلام عليكم.